السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في كانتي ديال فيشي. الكانتي اللي صعيب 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 وخدي لي واحد الوقت طويل، وكنتمنى أن تكون في حسن الظن الجميع. في 12,000 أورو، 35,000 أورو، بليس 35 في الريفيرونس، 12,000 أورو، 1400، 15 بارتو غازو. لي فافوري اخوت ديال الفافوري ديال جيني كورس 10 واحد، 10 واحد، وكاينه 50 شونس 5-9 12-6-4، 5-9 12-6-4. وكاينين في الاوتسايدر 2 3 4 6 8 7 16 15 11. هذا هو الاوتسايدر الخوت. والنو بارتو هو 13 نو بارتو. على كل حال، 10 واحد، 10 جاي من تروازيام بروف، هو اللي كان ربحهم في 10,000 أورو. 10,000 أورو هو اللي كان ربحهم. 10 واحد هما لي فافوري ديال الكورس، هما لي فافوري ديال الكورس. كما كتشوفوا 10,000 مشى في الريفيرونس 15، مشى في لافالور 15، حاليا عنده لافالور 17، يقدر يبلاصي الخوت. المهم 10 واحد، ربما يقدر يجي فيهم غير واحد، لهذا نخلي لكم الاختيار الخوت، يا إما الواحد يا إما 10. نخرجوا عند اللي يشوفوا الآخرين الخوت. كاين الرقم 9، عاود هو عنده في يدو هاد 9 هذا صرافين الخوت. وكاينين واحد جوج ديال الخيول في الكرون نيميرو 14 15. ال14 فايت ماشي مع ال10 وخسر معاه في الفيشي، خسرو تقريبا بجوج. كان 10 كان دار 5 هو كان دار 8 بلاس 51 كيلو، و10 كان دار 5، وكان هو الكرون فافوري ديال الكورسة. 14 ممكن 14 يجي، ممكن يجيو بجوج. الكنز كذلك، الكنز هو ممكن الخوت، يعني كنز 14 10 9. هادوما 4 ديال الخيول يقدروا يجيو عندهم واحد النسبة كبيرة، يقدروا يجيو 15 14 9 10. اللي شوفوا اللي من موراهم الخوت، كاين رقم 8 لايت كومر، نيكولو خيول ديال لي كرو، نو بلاسي 9. تنظن غادي فافوري، غادي يمشي لايت كومر، غادي يمشي اوتسايدر. هاد العود هذا غادي يمشي اوتسايدر. الويت والناف والديس والكاتورز والكينز. غادي نزيدو الخوت الرقم 5 فوريسي. رقم 5 غنزيدوه في البرونوستيك، وتولي عندنا 5 8 9 10 14 15. 6 ديال اللي يشوفوا غادي ربما هاد العود هذا غنحطوه في لا سوربريز تايت فلاينغ بيرد. هاد العود هذا اخر كورسة في 14,000 أورو كان خسر. هو اصلا عود جاي من انجليز، واول كورسة كان جراها في فرنسا في الرملة في الريكلامي، كان دار 4. من موراها مشى لا كونديسيون في الفونتين بلو دار 7.
مشى لونشو في 21,000 أورو، دار نو بلاسي. ومشى لليو في 18,000 أورو، دار نو بلاسي. ومشى للشونتيلي في الغازو، دار نو بلاسي. ومشى للفيشي جا هو العاشر، 14,000 أورو. دابا غدا 12,000 أورو. كان مشى مول الخمسة، مشاو مول الخمسة. هذا الخويت غادي نحطوه في لا سوربريز، هذا نحطوه في لا سوربريز حيت الخمسة هو دار كاطريام، ممكن يعاود الخمسة. هذا هو الكانتي ديال يوم الغد اللي غيمشي في الفيشي رينيو كات كورس كات، 12,000 أورو. الواحد الخوت، الواحد مول 10 يقدر يجي فيهم واحد الخوت، يقدر يجي فيهم واحد. العود اللي بقيت شاك فيه هو هاد السبعة. هذا هاد السبعة عود إيرلاندي، ولكن 2020 مجراش. 2020 مجراش، جرالي في 2019، جالي في كوراك أول كورسات ديالو. تيبقى شوية بعيد، تيبقى شوية بعيد. لهذا خدينا لي كرون نيميرو 15 14، وخدينا معاهم 10، وخدينا معاهم 9، وخدينا معاهم 8، 5 ديال لي شوفو، وزدنا معاهم 5 6 ديال لي شوفو. وتيبقى الخوت داك الطروة جاي نازل من واحد البري اللي ربما مشاو مول 5، ربما يجيو بجوج. هادشي اللي كاين الخوت. حاولوا تقلبوا على لاباز. تيبان ليا الخوت الرقم 9 خصو يدخل في لاباز، 9 14 دخل في لاباز 9 14. واي حاجه تزيدوها معاود فافوري. ونتمنى لكم التوفيق الخوت، حيت انا غنلعب هنايا، غنلعب في 9 وغنلعب في 14، وربما حتى 15 نقدر نديرو حتى في لاباز، ما عنديش المشكل الا ما جاش. هادشي اللي كاين الاخوان، وتحياتي لكم ومع السلامه. فيديو قادم ان شاء الله.